السلام عليكم يا متابعيني، إن شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم إن شاء الله فيديو جديد، طريقة عمل الزيتون كسر. هون عندي 6 كليات من الزيتون، هون سويت شوي، طقشته كسرته. فر عنكم. هون استخدمت دقات الثوم عم كسر فيه الزيتون. هون كمان ابني عم ساعدني، الله يخلي لكم اولادكم يا رب. وهون يا متابعيني خلصنا كمية الزيتون، طقشناه كسرناه، عندي كان كمية خلصنا منه، عندي صار هون جاهز، غسلته طبعا. هلا رح بلش حطه بطرميزات. هون طبعا عندي الزيتون على الطريقة الحلبية رح ساويه، إن شاء الله تنال إعجابكم. حط الزيتون بالفراغات اللي عندي. بسم الله الرحمن الرحيم. هون عبيت الفراغين كانوا عندي القطرميزين، حطيت بقلبهم الزيتون. هون طبعا عندي ضفت له مي وملح الزيتون، حطيت على وجهه اكياس نايلون مشان ما يسود للوجه. وإذا عجبتكم الطريقة اكتبولي بالتعليقات، الله يسعدكم يا رب. ولما هلا بعيفه كمان إن شاء الله جمعة أو جمعتين لما بدي طالعه كمان رح فرجيكم النتيجة مع بعض. هون خلصت عندي طبعا الزيتون، رح أعيفه جمعة أو جمعة ونص، فيكم كمان تعيفوه جمعتين لما بدكم تطالعوه وتحلوه وتكبوا عنه. نكون وصلنا لآخر نهاية الفيديو، إن شاء الله ينال إعجابكم. لا تنسوا إذا لأول مرة عم تشوفوا الفيديو تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد، ولايكاتكم على الفيديو فضلا. بشوفكن فيديو قادم، إلى اللقاء.